خليهم يلعبوا. ايه ماشي ما تبيع pardon. فين جيت نسال ذاك اليوم. ريال. Gazon تاعنا هذا نعرف. كيف الريال؟ بول ديال سير. CRB شباب بلوزداد. شكون هو رابح؟ 0-0. انت مولوديا. Supporter مولوديا. ما هدرتش. لا لا ما نطولش. ما نحولو ما نزولو. نتوما الحموره. لا لا حنا بيوضة. شنو؟ دوك انا جاي تكسري لي في راسي دوك لهنا. ولا غادي تنعاون نشجعك. ما تشجعينيش، ما عندناش بلاصة، ما تشجعينيش صح. ما عندكوش بلاصة. ما عندناش بلاصة، انا complet. رايح يقول جيت ندربك ماشي جيت نشجعك. بصح ديري مليح. شنو المركز الثاني في البوديوم؟ Deuxième place. فهمت بلي deuxième place في البوديوم تاع واش؟ بوديوم نلعبوا على ال championnat. هذه championnat. وهذيك كأس الجزائر. Normalement but ولا غتخبيها والله غير normalement but تخبيها كاع ديري داخل. شفتو اش دار داخل حقروكم ما كاش الفار. يا ربي يا ربي ما كاش الفار، ما كاش الفار. انت كنتي في chambre لاباس عليك. خاطري شوف ها والله غير but داخل. قلت لك ربحت عليا لابسه الاخضر فيها شك كبير خويا. ما عندكمش الفار لهنا؟ ما كاش الفار ولا الفار. والله خدعوكم. الفار la pression. روحي روحي خطيني. واش نديرو عشا؟ ما على باليش مول الماتش. جا مول الماتش كاين ماتش واحد اخر. ما تحوسيش كاع اليوم. ما تقوليش هذاك ريال مع السيتي. ريال سيتي من بعد توصي فيا عليه. قلت لك بلي ما ديري حتى شغل اليوم، قلت لك البارح بلي غدوه ما ديري شغل، كاين ماتش على 6 وماتش على 8 فوق 10 ان شاء الله نهضروا. قلت لك البارح فهمتك. صح انا قلت لي ما طيبين البغرير. قلت لها يجيب لينا كل بغرير. ماشي نجيبك. ما تديني. لا لا ما نديكش. قول لها تبعت البغرير. ما تخدمش معك شوفر معك واحد ولا ما عندهاش يما. لازم حنا نروحو ناكلو البغرير. ايه normal شدي حتى 10. تسمى الريال خير من البغرير. نقول لك الصح. نقول لك الصح، ريال سيتي خير من البغرير. حسبي الله ونعم الوكيل. انا معك ماتش الشامبيونز ليغ جاي تقولي لي البغرير ما البغرير. وانا ما ناكلش البغرير بصح العسل والزبده. الله الله. شوفوا في التليفون. دوك هادو في الستاد يقعدوا يعيطوا. بلا لا sérieux يقعدوا يعيطوا. نقول لك عفسه، ندمت اللي ما طلعتش للسطاد، ندمت. هذاك ما خصك غير السطاد. اسكت اسكت. هاو عطاكم خطا. والله نترا. خلاص انا قاعد. عيد المغرب، عيد المغرب حنصلي.